الى حضره النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين. آمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله، أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله، أسألك الجنة وأعوذ بك من النار، أشهد أن الله الله النار النار أشهد لا إله إلا الله وأستغفر الله، أسألك الجنة وأعوذ بك من النار، أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله، أسألك الجنة وأعوذ بك من النار، أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله، أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله، أسألك الجنة وأعوذ بك من النار، أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله، أسألك الجنة وأعوذ بك من النار، أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله، أسألك الجنة وأعوذ بك من النار، أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله، أسألك الجنة بك من النار، أعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار، أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله، أسألك الجنة وأعوذ بك من النار، أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله، أسألك الجنة وأعوذ بك من النار، أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله، أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله وأستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله الله <سؤال> أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار اشهد ان لا إله الا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار اشهد ان لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد ان لا إله إلا الله واستغفر الله اسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله واستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار اللهم اغفر لي ذنوبي يا رب العالمين اللهم <سؤال> اغفر لي ذنوبي يا رب العالمين اللهم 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 اغفر لي ذنوبي رب العالمين اللهم اغفر لي ذنوبي يا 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 رب العالمين اللهم اغفر لي ذنوبي رب العالمين اللهم اغفر لي ذنوبي يا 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 رب العالمين اللهم اللهم اغفر لي ذنوبي يا رب العالمين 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 اللهم اغفر لي ذنوبي رب العالمين اللهم اغفر لي ذنوبي يا رب العالمين، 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 اللهم اغفر لي ذنوبي يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به اللقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به اللقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به اللقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في اللغة قد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله سبحانه وتعالى نام تولي لنا من قبول تيما ഇതിൻ്റെ എല്ലാം മിസലായ സവാബിൻ നബി നബിസ്വല്ലാഹു വലൈ വസ്ലമ തങ്ങളുടെ ഹെറത്തിലേക്കും മറ്റുള്ള മുഴുവൻ നമ്പിയാക്കൾ ഔലിയാക്കൾ സ്വലഹീങ്ങൾ നമ്മിൽ നിന്ന് മരണപ്പെട്ടു പോയ എല്ലാ ആളുകളുടെയും ഹജറത്തിലേക്ക് അള്ളാഹു താല ഇതിൻ്റെ മിസലായ സവാബിൻ എത്തിച്ചു കൊടുക്കുമാറാകട്ടെ അവരുടെ എല്ലാം മതതും തിരുനോട്ടവും നമുക്ക് അള്ളാഹു നൽകി അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ നമ്മിൽ നിന്നും മരണപ്പെട്ടു പോയ എല്ലാ ആളുകൾക്കും മഹഫറത്തും മറഹമത്തും അള്ളാഹു താല നൽകി അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ നമ്മുടെ മനസ്സെല്ലാം അള്ളാഹു താല നന്നാക്കി തരട്ടെ നാം ചെയ്തു പോയ മുഴുവൻ തെറ്റു കുറ്റങ്ങളും അള്ളാഹു താല നാം ചൊല്ലിയ ഇസ്തഖഫാറിൻ്റെ പറക്കത്ത് കൊണ്ട് അള്ളാഹു താല പുറത്തു തരുമാറാകട്ടെ നമ്മുടെ മുഴുവൻ പാപങ്ങളും അള്ളാഹു താല മായ്ച്ചു കടയുമാറാകട്ടെ നമ്മുടെ മനസ്സിലുള്ള മുറു മുറാദുകൾ മുഴുവൻ അള്ളാഹു താലും ഈ വിശുദ്ധമായ റമലാനിൻ്റെ ഈ മജിലിസിന്റെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട് അള്ളാഹു താല എല്ലാ മുറാദുകളും ഹൈറായ രൂപത്തിൽ നിറവേറ്റി തരുമാറാകട്ടെ കടങ്ങൾ കൊണ്ട് പ്രയാസപ്പെടുന്ന മക്്മിനങ്ങൾ ദുആ ചെയ്യാൻ അറിയിച്ചിട്ടുണ്ട് അള്ളാഹു താല അതിനുള്ള വഴികളെല്ലാം തുറന്നു തരുമാറാകട്ടെ സ്വന്തമായി വീടില്ലാത്ത ഒരുപാട് മുംമിനീകൾ ദുആ ചെയ്യാൻ ആവശ്യപ്പെട്ടിട്ടുണ്ട് അള്ളാഹു താല എല്ലാ ആളുകൾക്കും അനുയോജ്യമായി നല്ല വീട് നൽകി അനുഗ്രഹിക്കുമാറാകട്ടെ അതിനുള്ള വഴികളെല്ലാം തടസ്സങ്ങളെല്ലാം അള്ളാഹു താല എല്ലാ എല്ലാ തടസ്സങ്ങളും നീക്കി തരുമാറാകട്ടെ സാമ്പത്തികമായ ഭദ്രത എല്ലാ ആളുകൾക്കും ഉദ്ദാഹം നൽകി അനുഗ്രഹിക്കുമാറാകട്ടെ യും ഒരുപാട് വിഷമങ്ങൾ പറഞ്ഞു കൊണ്ടു ആ ചെയ്യാൻ അറിയിച്ചവരുണ്ട് അള്ളാഹു താല എല്ലാവർക്കും ഫത്തഹ നൽകുമാറാകട്ടെ റാഹത്ത് നൽകുമാറാകട്ടെ സമാധാനം മനസ്സമാധാനം അള്ളാഹുത്താല നൽകി അനുഗ്രഹിക്കുമാറാകട്ടെ രോഗികളായി ഒരുപാട് മുമിനിയങ്ങൾ ഉണ്ട് അള്ളാഹു താല എല്ലാ ആളുകൾക്കും കാമിലായ ആജിലായി ശിഫ നൽകി അനുഗ്രഹിക്കുമാറാകട്ടെ നമ്മുടെ മുഴുവൻ ഇബാദത്തുകളും അള്ളാഹു സുബാന ഹു വത്തഹാല പോരായ്മകളെല്ലാം പരിഹരിച്ച് നമ്മിൽ നിന്ന് സ്വീകരിക്കുമാറാകട്ടെ അള്ളാഹു نمر مجلسنا قبول سيمار الحمد لله رب العالمين اللهم صل علي سيدنا محمد وعلي آل سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الأهوال والبليات وتسلمنا بها من جميع الاسقام والآفات وتطهرنا بها من جميع السيئات وتغفر لنا بها جميع الخطيئات وتقل لنا بها جميع الحاجات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم إنا نتوسل إليك باسمك العظيم وبجاه نبيك الكريم ووليك العظيم أن تكفر عنا الذنوب وتستر العيوب وتحسن الأخلاق وتوسع الأرزاق وتشفي الأسقام وتعافي الآلام وأن تدفع عنا وأن أهل بلدنا وبيتنا هذا السم الناقع والداء القامع والوباء القاطع إنك مجيب سامع وأن تصرف عنا الطاعون البلاء وتعصمنا من انزال قهرك والوباء وتحجبنا بنورك من شر عدونا وشر الملعون ومن شر الوباء والطاعون اللهم انا نسألك ان تعيذنا من عذاب القبر وتؤمننا من الفزع الاكبر وتنجينا عن دار البوار وتسكننا الفردوس من دار القرار بحق سيدنا محمد واله الابرار ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. امين برحمتك يا ارحم الراحمين بفضله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم